بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى أهله وأصحابه أجمعين يا رب العالمين. كي راكم البنات؟ واش اخباركم؟ كي راكم؟ هذه غيبة طولت عليكم، سمحوا لي البنات، كان ظروف. ان شاء الله نرجع بقوة ان شاء الله. هنا عندنا البنات بندير معاكم مشروع البنات، ولا البنات اللي قاعدين في الدار، ولا المراة اللي قاعدة في الدار بلا خدمة لا والو، هنا تعاون روحها. جاي رمضان وجاي المصروف قش العيد، جاي تخدم هنا، تخدم وتعاون روحها. هذه هي الوقت اللي تخدم فيه باه تعاون روحها. هادو الوقت يمشوا في هذا الوقت، راه جاي السهرات وجايين لينا الطوابل هكا ديروهم تاع تخدمهم لينا، يديروهم للضياف، يديروهم هكا في الطابله ثاني كي تديري فوقها تبغي تحطي فطور تحطي وديريها حاجة شابه ومر فيها الربح فيها الفايدة. هنا البنات عندنا ال couleur، كاع ال couleur فيه البنات. هنا نخدم عندنا هنا، شوفوا عندنا هذا gris، هذا gris شباب فاني هبال هذا. عندنا شوفوا نقلبوا الطرف فيه متر البنات، هذه متر تقيس لك زوج les nappes، كيما نقولوا هنايا المتر تقيس لك زوج. هنا البنات السعر كل الولاية والسعر تاعها. هنايا عندنا يدير من 70 حتى 90. هنايا خلصتو، انا خلصته 70. انتي تخدمي تشريه ب70 وتربحي فيه 70، تربحي nappe واحدة اخرى. هنا زوج، كاين زوج نابخوات، متر تقيس لك زوج نابخوات عفوا. هنا نقضبوا les nappes نديروها على زوج. والمبتدئات اللي بغيت ماشي كاع خادمه تقضب بال épingle، كاع ما تفوت عليها منه ومن قاعد تمسكها بال épingle، خاطر المبتدئات تجيها صعيبة شوية يزلج لها الكتان. انا مين نكون خدمة حر، كي نكون مقلقة باغي نقيس زوج ولا ثلاثة ندير épingle، بصح كي نكون ماشي مقلقة نخدم غير هكا، خاطر انا مداري نخدمها زعما ما تهربليش العفسة. انا هذه حرفتي نخدمها، كنت نخدمها في السكاي، ما نخدمها انا البنات مازال نخدمها في السكاي. وكي شفت هادو دايرين حاله في التواصل الاجتماعي، مواقع التواصل الاجتماعي، قلت انا والله من نخدم ونسيهم ساعة كاع عجبوهم وداو عليا. هنا قضبي من القنت تاع les nappes، تشوفي القنت لتحت ديري 10 سنتيم، 10 سنتيم وهودي ب3 سنتيم، ديري 10 سنتيم من القنت تاع les nappes، حسبي 10 سنتيم وين ما طيح لك، ندير نحبر ب3 سنتيم ونهود ب3 سنتيم. فهمتي البنات؟ فهمتوا؟ باش الورده هي اللي عليها الشي تاع القنت، كي تخرج لك الورده تاع القنت مهما كان تخرج لك منها شوية صغيرة وحده على وحده، ما تهمكش كيما القنت الورده تاع القنت. هنايا درت 10 سنتيم وهوت ب3 سنتيم، ونزيد الجهة الزوجة فاني نهوت ب3 سنتيم. هذه الخدمة هي باينة البنات، ماهيش صعيبة ولا حاجة سهلة. شوفي هنايا قصي الاخرى شغل مثلث، هودي مثلث. شوفي هاكا، شوفي من 3 سنتيم 3 سنتيم هودي بيه، وديري في الجهة الزوجة فاني ديري 10 سنتيم وهودي بها باش يخرجوا لك قنوته كيف كيف، ما تخرجلكش وحده كبيرة وحده صغيرة. حاجة سهلة ماهيش واعرة البنات، حاجة سهلة تغمضي عينيك وتخدميها. شوفي هنايا قضبي هودي هاكا، هودي هاكا ب3 سنتيم. البنات المقص مسنن، المقص ماشي اللي نقصو به القش، داك اللي يجي مسنن تاع les nappes، هذا spécial les nappes كاع. و même البنات كي تقسمي les nappes، تبغي تشري الكتان وتقسمي les nappes فاني قصي به les nappes، ما تقصيش الكتان بالمقص normal. وقصي هنايا، خاص درتها فيديو طولت عليكم، كنت عيانه شوية درتها في الاخر ما طولت شوية باه درت الفيديو. البنات كيما نقولوا مين راني نطول هاك باه ندير فيديو، والله المرض مانيش نطيق، المرض ما يجي ظهري المرض راه هو اللي راني نطول باه ندير الفيديو. مع النهار فاني راه يفوت يجري، الواحد ما يجي يدور من دور من تصيبه فات. عندنا هنايا البنات فاني نحسبوا 10 سنتيم من عند الاخرى اللي قصصناها الورده تاع القد، نحسبوا فاني 10 سنتيم. شوفي الورده كي تخرج لك هنا البنات، كي الجهة منا كي منا. وهادو les nacrés هبال البنات، شابين وراهم دايرين tendance، قالت لك دايرين tendance، راهم دايرين حاله هادو les nacrés. كاين اللي راهم يبيعوهم حتى ل100,000 للحبه. حنا عندنا ستون في غيزان 100,000 للحبه. في اخر فيديو نقول لكم السعر. هنايا شوفي قد بيقص كيما هكا، تشوفي حسبي 10 سنتيم وقص، كي الجهة منا كي من تخرج لك carré. انتي قضبي دوريها البنات، كي تبغي تقصيها دوري في القند، دوري باش تخرج لك ورده كيما هكا، وقضبي قلعي الحاشية من فوق باش الكتان يخرج لك مدرس مزوق، تقلعيش الكتان بزاف. هكا شوفي البنات كي تخرج لك. هاي البنات هنا شوفي كي خرجت لك، شوفي كي تخرج لك، شوفي هنا كي تخرج لك كيف كيف. كي ديري كتان على زوج يخرجوا لك كيف كيف الوردات، ماشي كي تخدمي نقولوا ذي الجهة وزيدي تخدمي الجهة الزوجة ما يخرجولكش كيف كيف. بصح حنا لازم ديري الجهة الكتان على زوج. وعاودي عبري فاني 10 سنتيم حتى اللي تكملي. هايوا شوفي هنايا فاني ديري 10 سنتيم، وهودي ب3 سنتيم، مثلث هودي ب3 سنتيم، ديري 3 سنتيم وهودي ب3 سنتيم، وزيدي فاني الجهة الزوجة فاني ديري طول 3 سنتيم وهودي ب3 سنتيم. ساهلة البنات، ساهلة، ما وريح ما وريح، ما فيها تعب ما فيها حتى حاجة، وما تدي لك لا الوقت لا والو. كي ديري النفخ على زوج خدميها بالخف، قيس لك الوقت يقيس لك. البنات قضبوا بال épingle، خاطر كتان رطب يزلج، المبتدئات يحكموا بال épingle. ايوا انا قلت كي تكون عندي خدمة بزاف ولا هكا موصيني ولا نخدم بال épingle باه بالخف نكمل. بصح كي نكون نخدم في غرضي ماشي مقلقة فيها نخدم غير هكا. البنات هذه خاطر انا حرفتي قلت لك كنت الخياطة ما يتغبنيش، خاطر انا عندي الماشينه حرفتي هي الخياطة، غير رحت للطبخ وصاي. عندك البنات هنا كي خرجت تشوفي الورده كي تخرج كيما هكا تتكمليها كاع كيما هكا. هاي لا ما تشدك ما والو. شوفوا كي تخرج لكم، تخرج شابه هبال. شوفوا ودوك نوروها هنايا واجدة، نوريها لكم وحده كي خدمت وحده اخرى راني خادمتها كي خرجت. انا غير وريتكم من الاولى كي تبداو. والدرسي كتان كيما قالعي من فوق درسيه. نتمنى تكونوا فهمتوني البنات. البنات الاشتراك، اللي ماشي مشتركة تشترك، واللي اشتركت معنا جديدة مرحبا بها، والضغط على الجرس باش يوصلك الجديد. j'aime هنا فيه ال couleur البنات، كاع ال couleur فيه. وهنا هاي بعد ما خدمتها شوفوا هاي لا كي خرجت، بنوريها لكم في الارض باه تبان. شوفي هنايا كي خرجت البنات، خرجت شابه هنا هبال. شوفي مكاش اللي تشوفيها تشوفها وتقول لك ما خدمي لي، غادي كي تخدموا تولوا كي تشوفها تقول لك خدمي لي. البنات شوفوا قلت لكم متر 70 75 على المتر، فيه double l'âge، متر تقيس لكم زوج les nappes. انتي دوك كي تبيعيها بيعيها ثاني 75، سما تربحي 75 في les nappes الزوجة، تربحي فيها 75. وإلا عندها الكتان اللي عندهم الكتان رخيص ثاني تنقص، كيما تشري كيما تبيع. نقولوا شريتيه ب60 بيعي les nappes ب60، شريتيه ب70 بيعي nappe الزوجة ب70، خاطر قلت لك متر تقيس لك زوج les nappes. شوفوا هنا البنات هاي، شوفوا كي جات شابه هنا كي كملتها. هذا في البيج كنت خادمتها، وريت لكم كي بديتها، وهذيك انا كنت خادمتها. ما تشدكش البنات، ما يشدوكمش تا نص ساعة ما تلحقيهاش معاه. هذه في اللي خدمتها هاي بديتها، ومين نكملها البنات فاني ندير فيديو نوريها لكم ان شاء الله باذن الله. وهنا هاي واجدة في الطابله، وهنا كاين ال noir ها ولا فاني تاعه الكحل فاني شباب هبال. وهنا الكحل وريت لكم برك، مازال ما كملتهاش، مازال ما خدمتهاش، وريت لكم زعما كي يجي شباب. شوف وهذه فاني ال saumon فاني هنا، شوفوا كي تجي شابه، تجي هبال. هذا ال couleur تاعه هي الباج اللي ما وريتها لكمش، ها هو هنايا فاني في التصويره.